ندوزو لا دوزيام سيري ديكزارسيس وراحنا مازالين في الدرس ديال ليكزومبل داكسيون ميكانيك. هاد لي زيكزارسيس دابا اللي اختاريت ليكم 6 زيكزارسيس خاصه بلي فورس بريسونت اي نوسيون دو بريسيون. اذا كنتمنى فاش تاخذوا هاد المعطيات ديال كل تمرين انكم تحبسوا الفيديو وتحاولوا تخرجوا التمرين وعاد تعاودوا تشوفوا الحل، هكا تقد تستافد من هاد لي زيكزارسيس. 6.1 Une pièce de monnaie est posée à plat sur une table. Sa masse est 1 mètre égale 2,3 grammes et son diamètre D est égal 16,25 mm. شنو عندنا في التمرين؟ عندنا une pièce de monnaie هي واحد القطعة نقدية محطوطة فوق واحد لا طابل. شنو قالوا لنا في السؤال الأول؟ Calculer l'air S de la pièce en contact avec le plan de la table. إذا قالوا لنا نحسبوا المساحة ديال هاد لا بيس دو موني. إذا كنعرفوا حنا هاد لا بيس دو موني هي سو فورم لين ديسك بحال واحد القرص. إذا إلا كان عندي هنايا قرص شنو هي المساحة ديالو؟ إذا اس est égal بي فوا ار او كاري. هذه هي المساحة ديال واحد ديسك يعني راه هنايا عامر بلا ماتيير، هذه كامله راه لا ماتيير، يعني ماشي كون كان خاوي هنايا راه غادي نهضروا غير على ساقل، غادي تبدل ما غاديش يكون عندها لاغ بي في ار او كاري. اذا هذه علاقه رياضيه. المساحه ديال واحد ديسك هو بي فوا ار او كاري. حنا شنو عطاونا في المعطيات؟ عطاونا دي ولا عطاونا لو diamètre est égal 16,25 mm. يعني حنا ما عطاوناش ار ولكن ما عطاوناش لو غيون وعطاونا لو diamètre. يعني شنو العلاقه اللي كاينه ما بين لو غيون و لو diamètre؟ ان لو diamètre يعني القطر من هنا حتى لهنا. اذا لو diamètre est égal 2 fois le rayon, 2 fois le rayon. Alors le rayon est égal D divisé par 2. يعني هو الديامتر على جوج هو لو رايون. إذن هنايا غادي نجي نعوض، هي بي فوا ار هي دي divisé par 2 لو تو au carré. دابا شنو عندنا؟ دي عطاوها لينا هي 16,25 مليمتر. المليمتر خصني نحولها للمتر، باش نحولها للمتر خصني نضربها في 10 على بويسونس موان 3. كندير لابليكاسيون نيميريك ديالي اس est égal بي فوا دي سي 16,25 فوا 10 على بويسونس موان 3 باش نحولوها للمتر، حيت عندي هنايا المليمتر ديفيزي بار 2 لو تو او كاري. وكنحسبها بالكالكول، ولا لا بغيت هاد 2 من الاول نخرجها من هاد لي بارونتيز غترجع هنايا 2 فوا 2 على بويسونس 2 يعني 4، يعني بي سور 4 وغادي يبقى لي هنايا غير دي او كاري، ولا نخلي بحال هكا ونحسب شحال هاد لاغ دو بيس دو موني شحال غادي نلقاها. سي 2, الا حسبتوها تلقاو 2,07 10 à la puissance moins 4 mètres au carré. هذه هي la surface ou la l'air de la pièce de monnaie. هذا c'est question numéro 1. Question numéro 2. Calculez la valeur de l'intensité du poids de la pièce. دابا عطاونا l'intensité du poids. خصكم تردوا بالكم في هاد لي زيكزارسيس من هاد بي، راه مره كيعطيوها لك هو لو بوا ومره كتكون هي البريسيون. نورمالمون البريسيون خصنا نكتبو بي صغيره، ولكن ولفنا كنكتبو بي كبيره، يعني خصك ترد البال واش بوا ولا بريسيون. اذا هنايا l'intensité du poids P est égal M fois G. M عندنا هي la masse de la pièce de monnaie, c'est 2,3
ولكن عندنا هنايا بالغرام وحنا خصنا لا ماس تكون بالكيلوغرام. اذا باش نحولوها لكيلوغرام غنضربو في 10 على بويسونس موان 3 fois G c'est l'intensité de pesanteur, c'est 9,81. وغادي نحسبوا شحال غادي تعطينا. تقريبا غتعطينا P est égal 22,56 10 à la puissance moins 3. كتشوفوا هاد البوا ديالها صغير بزاف. علاش؟ لان لا ماس ديالها صغير. هاد لا بيس دو موني لا ماس ديالها صغير. السؤال الثالث شنو عطاونا؟ quelle pression la pièce exerce-t-elle sur la table؟ لان هاد لا بيس هادي راه محطوطه فوق واحد لا طابل. لان قالوا لنا شنو هو البريسيون اللي كتطبقها على لا طابل. لان شنو كنعرفوا حنايا؟ كنعرفوا بان البريسيون est égale c'est la force exercée divisée par la surface de contact. Alors la surface de contact في هذه الحالة هي l'air de la pièce de monnaie. وهنايا هاد la force اللي كتطبقها هاد la pièce de monnaie هي نيت لو بوا ديالها. اذا هذه هي الفورس وبالتالي عندي انايا لا فورس هي بي لو بوا وغادي نقسمها. اذا هنايا لو بوا لا فورس هي لو بوا باش ما تلفكمش مع هذه اللي هي البريسيون divisé par la surface de la monnaie. وغادي نعوض كل حاجه بالقيمه ديالها. لو بوا سي 22,56 10 à la puissance moins 3 divisé par la surface c'est 2,07 10 à la puissance moins 4. وغادي نشوفوا شحال غادي تعطينا. اذا غادي تعطينا تقريبا P est égal 109 باسكال. لان هنايا بي صغيره سي لو بريسيون. لان هاد البريسيون اللي كتطبقها هاد البياس دو موني سور لا طابل سي دو لوردر دو 100 باسكال. 6.2 La pression d'un gaz contenu dans une bouteille en acier est P est égal 5 bar. Le fond de la bouteille est circulaire de rayon R est égal 20 cm. يعني عندي هنايا اون بوتي اون اسي يعني واحد القنينه من الفولاذ. شنو فيها هاد القنينه؟ فيها ان غاز. وشحال كيطبق هاد الغاز على لو فون؟ هذا هو لو فون دو لا بوتي. شحال كيطبق عليه؟ واحد لا بريسيون دو 5 بار. وعطاونا هاد الغيون ديال هاد لو فون لان هاد لو فون سو فورم سيركولير. هاد الغيون ديالو R est égal 20 cm. Ou la pression de le gaz c'est 5 bar. 1. Déterminer la ligne d'action de la force pressante exercée par le gaz sur le fond de la bouteille. يعني قالوا لنا نعطيو داك لا ديريكسيون ولا خط التأثير ديال لا فورس اللي كيطبقها هاد لو غاز على لو فون. يعني هاد لو غاز قلنا دائما هاد لا فورس بريسونت كتكون بيربونديكولير à la surface de contact. هنايا عندنا هذه هي لا surface de contact. لان لا فورس بريسونت غيكون لا ليني داكسيون ديالها perpendiculaire au fond de la bouteille. دائما هنايا كيكون perpendiculaire. دائما كيكون عمودي على المساحه اللي غادي يطبق فيها هاد لا فورس بريسونت هاد القوه الضاغطه. شنو غادي نديرو في الجواب؟ غنكتبوا لا ليني داكسيون est perpendiculaire au fond de la bouteille.
وما قالوا لنا غير لا ليني داكسيون، ما قالولناش نعطيو حنا نعطيوها نرسموها د لا فورس ولا نعطيو لو سونس ديالها، لا قالوا لنا غير نعطيو لا ليني اي بيربونديكولار. كون عطاونا عاوتاني كلي لا ليني de la force pressante exercée sur la paroi، هاد لا paroi هذا كيفاش غادي تكون؟ عاوتاني غادي تكون perpendiculaire à la paroi، عاوتاني على هاد الباروا perpendiculaire à la paroi. إذا هنايا perpendiculaire à la paroi يعني لا ليني راه غادي يكون horizontal في الحالة الثانية. من بعد شنو قالوا لينا؟ quelle est l'intensité de cette force؟ شنو هي هاد لا فورس بريسونت القيمة ديالها؟ إذا حنا عندي علاقة وحدة اللي كنطبق في هذا الدرس كامل هي اللي غادي نعقل عليها. البريسيون est égal la force divisé par la surface de contact. حنا شنو بغينا هنايا؟ بغينا لا فورس. إذا لا فورس est égal la pression fois la surface de contact. شحال عندي انا هنايا البريسيون؟ عندي البريسيون 5 بار. 5 بار ماشي بلونيتي انترناسيونال، اذا خصني نحولها لباسكال. 5 بار سي 5 فوا 10 على بويسون 5 باسكال. عندي لا سيرفاس ما عطاوهاليش، خصني نحسبها. عطاوني حاجه وحده، ان هاد لو غيون ديال لو فون راه ار اتيغال 20 سنتيمتر. اذا قلنا لا سيرفاس ديال ان ديسك شحال هو؟ سي بي فوا ار او كاري. سي بي فوا ار سي 20 سنتيمتر، خصني نحولها لمتر. سي 20 fois 10 à la puissance moins 2 le tout au carré. وكنحسب شحال هاد لا سيرفاس غنلقاها سي 0,13 متر au carré. دابا عندي البريسيون، عندي لا سيرفاس، غنجي لابليكاسيون نيميريك. la force est égale البريسيون c'est 5 fois 10 à la puissance 5 fois la surface c'est 0,13. باش كيكون كلشي عندي في لي زونيتي انترناسيونال صافي، يعني كنبدا ندير لابليكاسيون نيميريك ديالي. وشحال كنلقى الا حسبتوها غادي تلقاو تقريبا 65000 نيوتن. كنشوفوا بان هاد القوه راه كبيره. من بعد question 3. On utilise un manomètre pour mesurer la pression du gaz à l'intérieur de la bouteille. Le manomètre هو l'appareil de mesure de la pression. قلنا كاين جوج ديال الانواع، كاين مانومتر ابسولو et مانومتر ديفيرونسيال. يعني في الحاله الاولى شنو عطاونا؟ ان استعملنا واحد المانومتر ابسولو، وحنا قلنا المانومتر ابسولو راه عطيتها لكم في الكور، كيعطينا القيمه مباشره ديال الغاز اللي عندي في لا بوتي ولا في الريسيبيون. يعني هنايا بي شنو غادي يعطيني؟ لا بريسيون اللي غادي يعطيها لي كي انديك هاد المانومتر ابسولو شحال هي هاد البريسيون اللي عطاوها لنا سي 5 بار، يعطيني نيشان 5 بار. العكس ديال المانومتر ديفيرونسيال. هاد ديفيرونسيال المانومتر ديفيرونسيال شنو كيعطيني؟ كيعطيني لا بريسيون du gaz par rapport à la pression, la différence entre la pression du gaz et la pression atmosphérique. يعني la pression اللي كيعطيها لي هي la pression du gaz moins la pression atmosphérique. يعني P pression اللي غيعطيها لي هي البريسيون du gaz هي 5 بار moins البريسيون atmosphérique. والبريسيون atmosphérique راه تقريبا 1 بار، غير تقريبا، لان هو الا جيت ناخذ القيمه اكزاكت راه 101325 باسكال، ولا حولتها لبار يعني غتجي هنايا 1 فيرغول. غير حنايا كنهملو داك الفيرغول وكناخذوه تقريبا 1 بار. يعني البريسيون اللي غادي يعطيه لي هاد المانومتر ديفيرونسيال سي
4 bar. Exercice 3. Le doigt exerce sur la punaise une force de 15 newtons. L'aire de la tête de la punaise est 300 mm², celle de la pointe 0,5 mm². La surface de la pointe de la punaise étant très petite, la pression sur le mur est très grande. Calculez la pression exercée par le doigt sur la tête de la punaise. شنو عطاونا هنايا؟ عطاونا اون بينيز هي البينيز اللي كنلصقوا به الوراق ولا هذا. اذا هاد البينيز كنطبقوا عليه واحد الفورس بار لو دوا ديالنا. هاد البينيز شنو عطاونا هاد لا فورس اللي كيطبقها لو دوا، هاد اف هادي. Donc F est égal 15 newtons. On a l'air de la punaise 300 mm, la tête de la punaise, ou l'air de la pointe, la surface ديالها c'est 0,5 mm au carré. شنو طلبوا منا في السؤال الأول؟ Calculer la pression exercée par le doigt sur la tête de la punaise. La pression est égale la force divisée par la surface. La force qui exerce le doigt sur la punaise, c'est 15 newtons. Divisé par la surface. La surface, c'est 300 mm au carré. C'est le millimètre au carré. Donc, on a 300. باش نحول المليمتر كاري المتر كاري شنو كندير؟ كنضرب في 10 على بويسونس موان 3 بحال اللي كنحول المليمتر للمتر، ولكن كنعاود نضرب او كاري. ولا كنمشي للجدول اللي وريتكم في السلسله الاخرى وكنخدمو، يعني داك الجدول يعطيني مباشره شحال المليمتر كاري شحال كيساوي من متر او كاري. اذا هنا راه ولات هادشي بالمتر، وبالتالي غيكون البريسيون بالباسكال. اذا الا حسبت هذه غادي تعطيني سي 500 ميل ولا 50 000 باردون 50 000 باسكال. السؤال الثاني، la punaise transmet intégralement la force 15 نيوتن. يعني هاد البيناز هاد لا فورس اللي كنطبقوها حنا عليها هي فين غادي تحولها؟ غادي تحول هاد لا فورس لو مور. اذا هنايا لو مور داك الحيط فين غادي نقادو هاد البيناز. اذا هاد لا فورس اللي كنطبقوها حنا على البيناز هي كتطبقها على لو مور. هاد لا فورس يعني 15 نيوتن نيت. Évaluer la pression de la pointe de la punaise sur le mur. يعني نلقاو البريسيون ديال هاد البوينت دو لا punaise sur le mur. دائما العلاقه ديالنا هي P est égal F divisé par la surface. هنا شنو اللي غادي يتبدل؟ لا فورس هي نفسها هي 15 divisé par la surface. لا surface في هاد الحاله هاد لا surface ديال لا بوينت صغيره بزاف، هي 0,5 مليمتر. غنضربها في 10 على بويسونس موان 6، هي 10 على بويسونس موان 3 لو تو او كاري، هي 10 على بويسونس موان 6 باش نحولها للمتر. اذا غادي نلقاها سي 30 10 على بويسونس 6 باسكال. هادي نقد نحولها للبار. شحال غادي نلقى؟ سي 300 بار. هنا راه ما طلبوش منا نحولو، يعني نخليوها بالباسكال. غير كنبغي نحول لكم هنا باش ما نساوش كيفاش ندوزو من الباسكال للبار. راه الباسكال بار ايت ايغال 10 على بويسونس 5 باسكال. اذا هنايا الا قارنا هاد البريسيون هذا ديال لا بوينت دو لا بينيز مع البريسيون ديال لا تيت دو لا بينيز، غنلقاو هاد البريسيون هنايا
كبير بزاف على البريسيون اللي كيطبقوا لو دوا سور لا تيت دو لا بونيز. داكشي علاش دينا واحد البونيز اونتر لي دوا. هنايا درنا بلاصه لو مير يكون هنايا لو دوا ديالنا، يعني من هاد الجهه نشدها من هنا ومن هنا وندرك عليها. راه كنطبق نفس الفورس، يعني من هاد الجهه ومن هاد الجهه، ولكن فين غادي نحس بالضغط اكثر؟ هنايا. علاش؟ لان قلنا لا بريسيون اوغمونط الى صغارت هاد لا سورفاس، يعني هاد لا سورفاس هادي محدها كتصغر وهاد الضغط كيكبر. محد لا سورفاس كتكبر، يعني لا سورفاس فاش كبرات الضغط شنو دار هنايا؟ صغار. داكشي علاش حنايا كنحسوا بها ضراتنا في هاد الجهه على هاد الجهه. علاش؟ لان هنايا لا سورفاس كبيره وهنا لا سورفاس صغيره، وبالتالي الضغط غادي يكون كبير. 4. Calculer la valeur de la force pressante due à l'air qui s'exerce perpendiculairement sur une surface de 1 cm² de votre peau lorsque la pression atmosphérique vaut 1120 hectopascal. يعني قالوا لنا هنايا نحسبوا القوه الضاغطه اللي كيطبقها الهواء الموجود في الجو على الجسم ديالنا، ديال لابو ديالنا. مثلا هنايا واحد لا سورفاس ديال 1 سنتيمتر او كاري كيطبق عليها هاد البريسيون اتموسفيريك، يعني هاد الهواء الموجود في الجو، لاغ اتموسفيريك، كيطبق عليها واحد لا فورس بريسونت. قالوا لنا نحسبوا شحال هي هاد لا فورس بريسونت، لان عندنا دائما العلاقه بي est égale la pression est égale la force divisée par la surface. عندي هنايا la force ou la pression est égale 1120 هكتوباسكال. غنحولوا الباسكال، يعني غادي نضرب في 100 باسكال. وعندي هنايا لا سورفاس سي 1 سنتيمتر او كاري، سي 10 à la puissance moins 4 متر او كاري. هي راه قلت لكم هاد سنتيمتر كديروا بحال اللي غتحولوها للمتر، كتنساو هاد الدو اللي هنايا وديروا بحال تحولوا سنتيمتر للمتر، يعني سنتيمتر للمتر سي 10 à la puissance moins 2، وعاد ضربوا في هاد الدو كامله هي 10 à la puissance moins 4. لان هنايا باش نحسبوا لا فورس est égale la pression fois la surface est égale la pression c'est 112 000 pascal fois 10 à la puissance moins 4. La force est égale 11,2 نيوتن. هذه هي لا فورس اللي كيطبقها لاغ اتموسفيريك على لابو ديالنا. من بعد قالوا لنا السؤال الثاني calculer la valeur de la masse m d'un objet dont la valeur du poids est égale à la valeur de cette force. يعني نحسبوا واحد الكتله ديال واحد الجسم اللي الوزن ديالو كيساوي هاد لا فورس هادي. اذا بما ان الوزن هاد بي كتساوي هاد لا فورس والوزن كيساوي لنا ام في جي، نجبدو ام هي اف ديفيزي بار جي اللي هي 11,2 ديفيزي بار 10، لان هنايا الجي عطاوها لنا 10 est égal 1,12 كيلوغرام. اذا هذه هي الكتله ديال هذا الجسم. ندوزو للسؤال الثاني ولا l'exercice 5. Un skieur de masse 80 kg exerce sur ses skis une pression de P est égale 1600 pascal. Calculer son poids. شنو عطاونا هنايا هاد l'exercice exercice 5. عطاونا واحد سكيور هو واحد المتزحلق كيتزحلق بلي سكي ديالو بحال هكا فوق لا نيش. عطاونا لو بوا ولا لا ماس
دو سكيور هي 80 كيلوغرام، وعطاونا البريسيون اللي كيطبقها على هاد لي سكي. السؤال الاول شنو قالوا لنا نحسبوا؟ قالوا لنا نحسبوا البوا ديال هاد سكيور. لان حنا عندنا البريسيون est égal la force divisé par la surface de contact. دن هنايا شنو طلبوا منا نحسبوا لو بوا. دن بلا ما نديروا هاد العلاقه عندي بي بوا est égal، حيت عاد غادي يطلبوا منا نحسبوا لا سورفاس. اذا لو بوا est égal m fois g، عندي m سي 80 كيلوغرام فوا جي سي 10 عطاوها لنا هنايا. اذا لو بوا ديالو سي 800 نيوتن، هذا هو البوا ديال سكيور. دابا شنو عطاونا calculer en mètres carrés l'aire de la surface au sol des skis. يعني عطاونا نحسبوا هاد لا سورفاس اللي ما بين لي سكي و لو سول. يعني هاد لا سورفاس منين غادي نجبدها من البريسيون. اذا البريسيون est égal la force divisé par la surface. alors la surface الا بغينا نجبدو لا سورفاس هنايا c'est la force divisé par la pression, ou la force هي le poids. donc هنايا la force qui exerce le skieur sur ses skis هي le poids، وهاد البوا هي النسبه هي القوه اللي كيطبقها هاد لي سكي على لو سول. اذا اف هي بي هي 800 divisé par بي البريسيون. اذا البريسيون عطاوه لنا هو 1600، وغادي نلقاو بان هاد لا سورفاس هادي est égal 0,5 متر او كاري. هي لا سورفاس هي المساحه اللي ما بين داك لي سكي والارض. ندوزو l'exercice 6. La pression atmosphérique varie avec l'altitude par rapport au sol terrestre selon la loi. عندنا واحد القانون اللي كيحكم لينا على البريسيون اتموسفيريك مع l'altitude. هذا هو البريسيون اتموسفيريك est égal 10 à la puissance 5 moins 9 fois l'altitude. 1. Comment varie la pression atmosphérique avec l'altitude؟ يعني كيفاش كيتغير هاد البريسيون اتموسفيريك اللي كاين في الاتموسفير اللي كاين في الجو، يعني اللي كيطبقوا الهواء الموجود في الجو، كيفاش كيتغير مع l'altitude. لان حنايا عندنا هاد بي اتموسفيريك est égal 10 à la puissance 5 moins 9 fois h. إلا لاحظنا هاد الارتفاع إلا تزاد يعني غادي تولي 10 à la puissance moins 5 موان شي حاجه اللي هي كبيره، وبالتالي هاد الخارج هذا كامل غيكون صغير، يعني البريسيون غادي صغار. يعني كل ما كبرات اش بي غادي صغار، كل ما صغرت هاد لالتيتود يعني كنا على ارتفاع قليل، هاد الخارج ديال هادشي كامل غادي يكون كبير، وبالتالي البريسيون غادي يكبر. دونك كومون فاري يعني lorsque H augmente شنو كيطرا B diminue et lorsque H diminue B augmente. إذن هادشي اللي غادي نستنتجوه من هاد العلاقة اللي عطاو لينا. السؤال الثاني quelle est la valeur de cette pression à la surface de la Terre؟ عندنا على surface de la Terre شنو عندنا H est égal 0 يعني l'altitude est égal à 0. كنجيو لهاد العلاقة ونعوضو H بزيرو. إذا شنو غادي تبقى؟ غتبقى P atmosphérique est égal 10 à la puissance 5 Pascal. حيت هنا لي زونيتي انترناسيونال H بالمتر و P
الباسكال. دابا السؤال الثالث، calculer la valeur de la pression atmosphérique au sommet du montagne Toubkal. L'altitude H est égale 4165 متر. يعني عطاونا في هاد au sommet du montagne في القمة ديال جبل توبقال شحال اش هي 4165 متر. قالوا لنا نلقاو البريسيون في هاد القمة ديال جبل توبقال. غادي نمشي لهادي، دائما كنرجعوا للعلاقة اللي عطاونا في الاول. اذا كنمشيو لها وغادي نعوض اش بهاد القيمه ديالها، راها بالمتر يعني ما غادي نحول ما والو. غادي تكون بي اتموسفيريك ات ايغال 10 على بويسونس 5 موان 9 فوا 4165. ونشوفوا شحال غتعطينا بي اتموسفيريك. اذا غادي تعطينا تقريبا 62515 باسكال. راه الا قارنا هاد بي في هاد لو سومي ديال دي مونتاني توبقال غادي نلقاوها صغيره من بي اتموسفيريك على سورفاس. ها هي لا سورفاس. الا حولنا هادي في لا سورفاس باش تبان لكم مزيان، يعني هادي راه صغيره من بي اتموسفيريك على سورفاس لا تير، وبالتالي راه كل ما زاد الارتفاع راه كل ما هاد بي اتموسفيريك كتصغر.